صوت شيء مو طبيعي. خلونا نتعرف سوا على الساوند اكس، الوحش الجديد في الصوتيات من نفس هواوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. هواوي اتحدت مع شركة فرنسية عشان يجيبوا نفس السماعات اللي تعتبر وحش صوتيات جديد، له أشياء مرة رايقة وله أشياء تمنيت ما تكون كذا. والصوت من أجمل الأشياء اللي موجودة هنا لأنك تشوفه وتسمعه. وخليني أول شيء أوضح شركة دوفيلي مين. شركة دوفيلي شركة فرنسية عرفت بابتكارها بعض تقنيات الصوتيات، اتعاونوا معاها هواوي بالهندسة لإنتاج الساوند اكس. ساوند اكس المفروض انها سماعه تعطيكم تجربه 360 درجه مع قدرات جدا ممتازه بجوده الصوت. هالسماعه سبيكر، يعني تشتغل على اي جهاز على اي جوال. حيكون في مزايا ممتازه للاقتران مع بعض الاجهزه، ولكن ايضا انك تستفيدوا منها كسماعه، هذا الامر متاح مع كل الاجهزه. وخليني على طول أتكلم عن نفس السماعة وأقول أنها قادمة لمنافسة السماعات المنزلية زي سماعة الأمازون إيكو والأبل هوم بود ومايكروسوفت إنفوك. أول ما تفتحوا العلبة بتحصلوا غطاء قماشي خاص لحماية السماعة، لأنه التصميم حقها بالفعل مجنون، بالإضافة لقطعة القماش المخصصة للتنظيف لأنها لماعة بزيادة. وأيضا حيكون عندكم شاحن كهربائي وتوصيلات تابعة لها وكتيبات. التصميم يعتبر مألوف جدا، خصوصا أنه هالنوع من السماعات متشابه عند كل المنافسين. الثلثين العلوية أغلبها مغطى بالبلاستيك اللماع مع جزء علوي فيه أزرار للتشغيل وللتحكم بالصوت، بالإضافة لإضاءات بتأثيرات الRGB اللي هي الريد جرين بلو، الأحمر أخضر أزرق، وتضيء أيضا لما يكون في تنبيهات. لما توقف تشغيل المحتوى الصوتي يصير اللون أحمر، لما يكون في وضع الاتصال يصير برتقالي، وهكذا. نتكلم على تقنيات زي سام سبيكر اكتيف ماتش اللي من خلالها السماعات تجيب الصوت كأنه حقيقة، فتسمعك الصوت اللي المفروض تسمعه لو انك في المكان نفسه في الواقع. تقنية بوش اللي من خلالها يخلوك تشوف الصوت وأيضا تعطي بعد ضخم لنفس الصوت. وهنا لازم أوضح إنه كل واحدة من السماعات المفروض لحالها، بس الجنان اللي عندي فسماعتين يا دوب تكفي. فنتكلم على 360 درجة في السماعة الواحدة من ناحية الصوت، 6 سماعات بالإضافة إلى 2 ووفرز موجودين يمين ويسار، وهالووفرز هتمديكم تشوفوهم من الجنب، مما يعطي شكل مرة رايق للصوتيات، بالذات لما يكون فيها بيس انتنس مرة. وزن الوحدة حوالي 3.5 كيلو، وأيضا تعطيكم من 40 هرتز إلى 40 كيلو هرتز، وحسب الموقع الصيني 48 كيلو هرتز كماكسيمم. وهنا جبت سيرة الموقع الصيني، يعني أتكلم على هواوي الأساسية. والسماعة تيجي بمعالج الميديا تك 8518 وذاكرة عشوائية 512 ميجا بايت ومساحة تخزينية 8 جيجا بايت. تدعم البلوتوث 5، دول باند واي فاي اللي هو الواي فاي ثنائي الموجة، وأيضا تدعم خاصية هواوي شير للمشاركة، فإذا عندكم جوال هواوي فيها الخاصية على طول تشاركوا المحتوى بشكل كويس، أو حتى لو لابتوب هواوي. وأيضا تدعم الون تاب أوديو شيرينج. هواوي عطتنا ميزات مرة رايقة أول ما أعلنوا هذه السماعة، بل أيضا عطتنا لونين رايقين من نفس السماعة، هذا اللون الأسود المجنون، وأيضا لون أبيض ذهبي يتبع نفس النهج حق الدوفيلي، ولكن للأسف هذاك ما جاء عندنا. بس الأسود يظل لون جدا جميل من ناحية هذه السماعات. يوم سووها الظاهر ببالهم كانوا الهوم بود وسماعات سامسونج فيجيبوا منافس جدا ضخم، بس للأسف مع الشيء اللي صار مع هواوي، تبعات كثيرة من المساند الشخصي وإمكانية تطبيقات جوجل والأشياء دي كلها ما صارت متوفرة بشكل رسمي، فرجعتهم شوي ورا. ولكن تقنيا وأيضا هندسيا قاعدين يبدعوا الجماعة بشكل مو طبيعي، وما حد يقدر ينكر هالكلام. فالسماعة جت ناقصة المساند الشخصي، ما حد يحتاجه، مو مهم. ولكن أيضا المنظومة الذكية حقتها شوي ناقصة، بس يظل الصوت هو النتيجة النهائية، وجابوها للمملكة العربية السعودية وبعض الدول العربية علشان الناس تستمتع بهندسة الصوت اللي صارت ما بينهم وبين نفس دوفيلي. يعني يمديني أشبكها على نفس التلفزيون لو في بلوتوث، يمديني أشبك سماعتين مع بعض من خلال الجوال، وفي حركات التمم في هذا الأمر. استخدام مادة الجرافين في نفس التبريد تحسن تجربة التبريد في الجهاز. هذا اللي يقول لكم صوتي بالفعل قوي، حتى لما أشغل فيديوهات من القناة من قوة الصوت اللي قاعد يطلع بهالسماعات قاعد أسمع نفس صوتي، أو بالأصح قاعد أشوفه. خلني برضو بجرب مسألة الصوت وأشوف كم أقدر أجيب ديسبل، لأنه حسب كلامهم 93 ديسبل هو نقدر نقول الصوت المتوقع أجيبه. فخلوني أحط سماعتين وأشوف هنا حيسوي تسجيل هذا الجهاز للماكس ديسبل اللي أقدر أجيبه كسكور، فأرجع لمحتوى نقدر نقول سمعي ثاني يمكن ما تسمعوه على أساس الحقوق وما الحقوق.
114. قدرت اجيب 114. هذه طبعا محاط الصوت هنا. وعلى فكرة المفروض ان الصوت وين ما كنتم في الغرفة يجيكم بشكل كويس لو السماعة موزونة صح، وهذا المفروض انها تستخدم امكانيات الذكاء الاصطناعي هذه في النسخة الصينية، ولكن هنا نتكلم ايضا الصوت بيكون كويس. هل تحتاج السماعتين؟ لا، انا يمديني احتاج سماعتين، احتاج 10 لو بغيت، ولكن الفكرة انه لما تجيب سماعتين اعرف انه لازم توزنهم بمساحة الغرفة الصحيحة، وبالتالي تستفيد استفادة كاملة من السماعات. 1200 ريال تقريبا على كل واحدة من السماعات، ما هو باستثمار بسيط، ولكن هالاستثمار مناسب للناس اللي يحبوا الصوتيات. ايضا الشيء المهم اللي لازم تحطوه في بالكم انه ما في منفذ اوكسيلري، ما في منفذ تحط فيه انبوت، فهتعتمدوا على جوالاتكم الاندرويد وايضا جوالات الاي او اس انكم تشبكوا البلوتوث. وبرضه لو عندكم منظومه ذكيه بالبيت زي تلفزيون ذكي وغيره يمديكم ايضا تشبكوا نفس هذه السماعات، فهي على احتياجاتكم. والصوت في النهايه هو اجمل شيء موجود في هالسماعات، لانه بالفعل تشوفوه ولا تاخذوا قرار الشراء الا لما تجلسوا قدام واحده من هذول ويشغل لكم الصوت بصراحه، لانه بعدها حتقدروا تشفعوا للسعر وتقولوا لا مو مشكله السعر اذا انتم من محبين الصوتيات. اثر تطبيقات جوجل على هالسماعات بشكل مباشر جدا محدود، ولكن يظل المنظومه المتكامله حقت جوالات هواوي مع هالسماعات بتتاثر بشكل كبير. لو انتم من محبين خدمات تطبيقات جوجل وخدمات جوجل، فهذه ما هي متوفره حاليا وقت هذا الفيديو رسميا على اكثر جوالات هواوي، وهذا الشيء المزعج شوي. اتمنى المنافسه ترجع، وانتم تتمنوها ولا لا؟ نهايه الفيديو كل فيديو على السوشيال ميديا او بالاصح على الشبكات الاخرى ببدا احط لقطات بسيطه على الصوت هذا اللي قاعدين نشوفه. اشوفكم على خير باذن واحد احد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. اشتركوا في القناه ويمديكم الحين تشوفوا البي 40 برو المراجعه الرسميه حقته. روحوا الحين استانسوا، شوفوا التقنيه كيف قاعد يرجعوها الناس. تقنيه هواوي قاعدين يحاولوا يسووا